السلام عليكم وليداتي لاباس كي دايرين نتوما نتمنى تكونوا بخير. On va commencer par la première leçon de cette année, c'est la gravitation universelle التجاذب الكوني. كما كتعرفوا l'univers واحد l'espace اللي هو très vaste، واحد المكان اللي هو شاسع بزاف. دونك كاين عندنا distance entre les astres est très grande، اذا عندنا المسافات بين الكواكب كبيره بزاف. واضحين؟ اذا لو مثال باغ اكزومبل خدينا لا تير مثال، وخدينا لو سولاي، خدينا لا تير اي لو سولاي. دونك لا ديستونس اونتر لا تير اي سولاي، هاد لا ديستونس موين تلاحظوا معايا هذا الرقم كبير بزاف. واضحين معايا؟ هذا الرقم اللي كبير بزاف اللي حاولنا نبقاو نتعاملوا به. واضحين؟ اذا غنلقاو دي ديفيكولتي، غنبقاو نساو ارقام، غنلقاو مشاكل. اذا بور سامبليفي هاد ليكريتور ديال هاد الارقام هادو غادي نستعملوا ما يسمى مجموعه ديال التقنيات واللي كنسمى بليكريتور سيونتيفيك، الكتابه العلميه، الارقام ديالنا اللي كنتعاملوا معاهم. واضحين؟ هذا بور سامبليفي ليكريتور ديال هاد الارقام. وعاوتاني باش نعرفوا لوردر دو غروندور ديالهم اكسيتيرا، اي بور connaître les chiffres significatifs etc. Bon, حنا بور سامبليفي هاد ليكريتور هادو ديال هاد لي شيفر غنستعملوا الكتابه العلميه. داكشي علاش غنحاولوا نتكلموا اول حاجه على ليشيل لونغور، يعني سلم المسافات، كيفاش نتعاملوا مع المسافات في الفضاء، لان في المسافات كبيره بزاف في الفضاء. داكور، اذا اول حاجه غنحاولوا بها هي ليكريتور سيونتيفيك. اذا كيلكو سوا واحد النومبر ان، كيما بغا يكون واحد الرقم ان، سيكري سو لا فورم، كيتكتب لنا على شكل ا، عدد ا فوا 10 على بويسونس ان، ا فوا 10 على بويسونس ان، افيك ا هو واحد لونتيي اللي هو محصور بواحد العدد عشري محصور ما بين واحد وعشرة. سا بو اتر ايكال ان، اي ما يمكنش يساوي لنا 10. و ان هاد ان هذا يكون كينتمي لنا لزاد، صافي ديال يقدر يكون عندنا صفر، يقدر يكون عندنا واحد، جوج، او لا ناقص واحد، ناقص جوج اكسترا. واضحين؟ اذا فيهم غير هادوك لي شومبر ابارتينا ان و موان ان، مجموع ان موان ان. بون اكزومبل، on prend le numéro 2 200، ناخذ الرقم 200 مياتي. إذا on sait bien que 200 c'est 2 fois 1000. 200 c'est 2 fois 100. Donc 100 égale à combien? Et c'est 2 fois 10 fois 10. Et bien, il donne 2 fois 10 à la puissance 2. Et donc 200 égale à 2 fois 10 à la puissance 2. إذا لاحظتوا معايا الله يرضي عليكم، إذا هنايا n c'est quoi؟ c'est 200، c'est le numéro ديالنا 200 ديالنا. a c'est 2. غنشوفوا فيريفي الكونديسيون، كتحقق الشرط هذا اللي محصور ما بين واحد وعشرة. وي اذا عندنا جوج محصورة ما بين واحد وعشرة، اذا مزيانة. فوا 10 على بويسونس 2، اذا مزيانة. اذا هذه سو لا فورم ديال ليكريتور سيونتيفيك. نعطي عليكم باش نحاولوا نعرفوا نكتبوا ليكريتور سيونتيفيك دون مانيير اللي هي كوريكت وسريعة. ضروري ما خصنا نعرفوا نتعاملوا مع البويسونس دو 10، خصنا نعرفوا نتعاملوا مع الاس. واضح مفهوم العمليه؟ أس 10 خصنا نعرفوا نتعاملوا معاه. داكشي باش نعطيكم مجموعه ديال القواعد ومجموعه ديال لي زيكزيرسيس على هاد 10 على بويسونس 10 على بويسونس. واضحين؟ من نتقنوهم مزيان نكملوا الله يعطيكم ليكريتور سيونتيفيك. نبداو بهاد لي فورمول ديال لا بويسونس. داكور، نبداو بلي فورمول ديال لا بويسونس. لاحظوا معايا مثلا الله عليكم هنا هاد الشكل هذا، لاحظوا معايا هاد الشكل هذا عافاكم. لاحظوا معايا، اذا عندنا هنا لا بويسونس 10 الفورمولا عندنا 10 لا بويسونس ان فوا 10 لا بويسونس ام ايكال 10 اس ان. 10 اس ام كتساوي لنا 10 اس ان زائد ام، كنجمعهم. ديجا قريتو هاد القواعد. 10 اس ان مقسومة على 10 اس ام كتساوي لنا هي 10 اس ان ناقص ام. شوفوا معايا اللي عطيكم هذه 10 أس ناقص ان كتساوي لنا 1 على 10 أس ان، يعني 1 على 10 أس ان كيساوي لنا 1 على 10 أس ناقص ان. يعني ملي كيكون عندنا الأس
في المقام ملي كنطلعو على البسط نديرو له الموان الاس، شتو لاحظتوها مزيان، و 10 على بويسونس 0 ايكال 1، 10 على بويسونس 1 ايكال 10. كتعرفوا هاد الحاجه. دونك نحاولوا نخرجوا هاد ليكزارسيس اللي عرضت عليكم. retrouver la puissance de 10 qui convient. نبداو بهذا الرقم هذا. هذا الرقم شحال وليداتي؟ هذا 140,000 بشويه علينا. اذا خصنا نحاولوا نكتبوا. لاحظوا معايا الفاصله فين نحولوها. الفاصله داروها بين 1 و 4. اذا نشوفوا هاد 140,000 هذا الرقم ديالنا واش لا عطاكم واش كيحتوي على الفاصله. كيتبان لكم كاينش فاصله، ولكن نورمالمون راه الفاصله كاينه هنا، حيت الا الفاصله وراها زيرو اذا بحال ما كاين والو. واضحين؟ اذا هذا الرقم هذا اللي هو 140,000 نورمالمون كيتكتب على شكل 140,000 هي هذه فاصله زيرو زيرو كما قرينا حنايا. داكور. اذا حنا ما كنكتبوش هاد الارقام الفاصله جوج الارقام لانهم صغار ما كيشكلوا لنا والو. دونك الا تلاحظوا معايا مزيان هاد الفاصله بشحال حولناها بواحد، جوج، 3، 4، 5. إذا 1.4 في 10 أس 5. العملية بسيطة. واضحين؟ لاحظوا معايا هنا غيبداو عندنا المشكل. واضحين معايا؟ لاحظوا معايا اللي عطيكم هنا عندنا الفاصلة ماشي ما عندنا، شفتوه؟ فهم العملية. واضحين؟ إذا حولنا الفاصلة بشحال هنا؟ بواحد، بجوج، ب3. لاحظوها؟ إذا هنا عندنا 1.5 وهنا عندنا 0.0015. اذا حولنا الفاصله بشحال؟ بثلاثه الاعداد. اذا غتكون عندنا 10 لا بويسونس هنا 3. ولكن لاحظوا معايا اللي عرضت عليكم، اذا درنا 10 لا بويسونس 3 تولي عندنا هنايا هي 1500. هذا هو شحال كتساوي لنا هذه. اذا عندنا مشكل. لاحظوا معايا مزيان اللي عرضت عليكم. شوفوا معايا هذا الرقم هذا، وشوفوا معايا هذا الرقم هذا. عافاكم. شكون اللي كيبان لكم رقم كبير؟ هو 0.0015 ولا 1.5؟ بون 1.5 هو الكبير. اذا شنو خصني ندير له؟ الله عليكم، واش خصنا نضربوه في 10 غادي يزيد يكبر؟ اذا شنو غادي نديروا له باش يصغر؟ خصو يصغر يساوي لنا هذا. وهذا يساوي لنا هذا. خص هاد 1.5 نصغرو باش يساوي لنا هذا. اذا غادي نقسموه على 10. فهم العمليه. ملي غنقسموه على غادي نقسموه اما على 10 اما على 100 اما على 1000 على حساب. اذا خصنا نقسموه. اذا ملي غنقسموه على 10 لا بويسونس شي اس غنديرو هنا ناقص. فهم العمليه. اذا كنلاحظ عليكم شكون الصغير شكون الكبير. اذا لقيت هذا هو الكبير خصني نقسمو، كندير 10 لا بويسونس ناقص. اذا بشحال حولنا هنا؟ حولنا ب3. اذا هي 10 لا بويسونس موان 3. واضحين؟ شوفوا هاد العمليه هنا اللي عطيت لكم ونكملوا. داكو. شوفوا معايا مزيان. هنا عندنا 10 17 وهنا عندنا 1.7. فهم العمليه. لاحظوا معايا بشكل جيد. فهم العمليه. اذا الفاصله فين كانت عندنا نورمالمون؟ واش 17 فيها الفاصله؟ الا ما فيهاش. اذا الفاصله كانت عندنا هنا. فهم العمليه. اذا بشحال حولناها؟ بوحده. اذا غنكتب هنا 1. غنشوف واش هاد الواحد موجب ولا سالب. فهم العمليه. واش غنضربو في 10 اس 1 ولا نقسمو على 10 اس 1. فهم العمليه. صافي ديالك واش غنضربو في 10 اس 1 ولا غنضربو في 10 اس ناقص 1. هي نقسمو على 10 اس 1. واضح يا وليداتي؟ داكور. اذا لاحظوا معايا مزيان نعطي لكم. هنا عندنا 17 وهنا عندنا 1.7. شكون الصغيره؟ اذا 1.7 هي الصغيره. هذه هي الصغيره. اذا شغل الصغيره خصنا نكبروها. اذا غنضربوها في 10 اس 1. نضربوها ما غنقسموهاش، غنضربوها في 10 اس 1. الا كنا غادي نقسموها غنضربوها في 10 اس ناقص 1. لكن دابا حنا راه عندنا هذه الصغيره غنحاولوا نكبروها باش تولي لنا تساوي لنا 17. اذا غنضربوها في 10 اس عدد موجب اللي هي 1. واضحين؟ فهم العمليه. غنطبقوا هذه اللي عطيت لكم على هذا الرقم هذا. غير بشويه عندنا ركزوا الله يرضي عليكم. حاولوا تطبقوا عندما حبسوا الفيديو، حاولوا تطبقوه وكملوا. اذا لاحظوا معايا مزيان عندنا 0.0125 وهنا عندنا 1.25. اذا شكون الكبيره؟ 1.25 ولا ولا هذا الرقم هذا 0.125. اذا 1.25 هي الكبيره. اذا شنو خصني ندير لها باش تساوي لنا هذا؟ خصني نقسمها. اذا نضربها في عدد سالب هنا. فهم العمليه. غنشوف شحال هذاك العدد السالب اللي كاين تما 10 لا بويسونس موان. نضربها في الموان. فهم العمليه. نشوف شحال حولنا الفاصله. حولنا الفاصله بواحد، بجوج. حولنا الفاصله بجوج. اذا موان 2. وهذه العمليه وليداتي. نتمنى تكونوا فهمتوا. عاودوا هادو حتى تضبطوهم مزيان. وهذا اللي عندهم مشاكل فيها. وغنكملوا الله عليكم. هذه اللي عطاكم هنا سوبريمي
لا بويسونس دو 10. هنا غنحيدو لا بويسونس، لاحظوا معايا مزيان، هنا غنحيدو لا بويسونس باش نتاكدوا بانها نورمالمون كنضبطوهم. اون فا كومونسي بهادي، نزيدو هادي. اذا لاحظ معايا مزيان نفس الاعداد، نيت 4 6 5 0. هنا 10 لا بويسونس بلس 3، اذا صافي دير 10 لا بويسونس 3. اذا غنضرب هنايا في 10 في 10 في 10، غنضرب في 3 العشرات. اذا ها العشره الاولى عندنا الصفر الاولاني، العشره الثانيه الصفر الثاني، العشره الثالثه الصفر الثالث. فهم العمليه. نشوف الله عليكم هادي صافي. نشوف هذا الرقم الاول واضحين. اذا عندنا 0,465 داكور. غنقسموها، لاحظوا معايا شنو غيطرى ليها الارتيكل، غنقسموها على 1000. يقول لي شي واحد لا استاذ راه مضروبه في 10 اس ناقص 3. ف 10 اس ناقص 3 هي مقسومه على 10 اس 3. اذا 10 اس 3 هي 1000، هي 10 في 10 في 10 هي 1000. اذا بحال هذا العدد هذا مقسوم على 1000. الا قسمت هذا العدد واش غيكبر ولا غيصغر؟ استاذ غادي يصغر. اذا غادي ندير 0.1 2 3. فهم العمليه. ونكمل 4 6 5. فهم العمليه وليداتي. اذا هذه هي اللي قسمتها على العدد 3 غيزيد يصغر. اذا غنحول هذه الفاصله بشحال؟ بثلاثه الاعداد. فهم الفاصله اللي كانت هنا حولتها بشحال؟ بثلاثه. 1 2 3. شفتوا الفاصله اللي كانت هنا ها هي هذه، بحال الفاصله اللي كانت هنا ملي كنقسم على 10 اس 3. اذا غنحولها بثلاثه. انا حولتها بثلاثه. ندوزو الله يعطيكم عند هذه. شوفوا اللي عطيكم هذا العدد هذا. فهم العمليه. اذا هذا العدد غادي نضربو في شحال؟ غادي نضربو في 4. في 10 أس 4 غادي نضربو. إذا غنحول الفاصلة ب4. بربعة الأعداد عندنا. إذا غنكتبو نحول الفاصلة ب4. واش غنحولها من هنا في هذا الاتجاه ولا غنحولها في هذا الاتجاه؟ إذا حولتها في هذا الاتجاه غتولي 0.000 هنا. إذا غتزيد تصغر. إذا حنا عندنا 10 لا بويسونس 4 غادي تخصها نورمالمون غتزيد تكبر، لأن غنضربو في عدد اللي هو موجب، غنضربو في 10,000. إذا غتزيد تكبر. إذا خصنا نحولو الفاصلة عندكم، خصنا نحولوها في هذا الاتجاه هذا. فشحال غنحولوها؟ ب4. غنحولوها ب1 ب2 ب3 ب4. إذا غنحولو هي 4602.5 هي هذه. فهم العملية. نشوفوا نفس العملية هنايا. نعطيكم الفاصلة عندنا هنا. هذا العدد غنقسمو على 1000. إذا هذا العدد غادي يصغر. غيصغر بشحال؟ ب3 غيصغر. إذا غنحولو الفاصلة بشحال؟ بثلاثة الأرقام. إذا 1 2 3. إذا غتولي عندنا 7.53. زيرو ديروه ولا ما نديروش ما تكيهمش. نتمنى الله عليكم تكون فهمتوا هاد لابارتي مزيان. نكملوا. اللي ما فهمش يعاود الله عليكم. واضحين. اذا غندوزو لمجموعه ديال القواعد هنا اللي كنعرفوا داكور. اذا كالكولي en suivant l'exemple ci-dessous et donnez votre résultat en notation scientifique. اذا غنلقاو غنحسبوا ونكتبوا على شكل كتابه علميه. اذا كتلاحظوا معايا اللي عطيكم هنا، اذا عندنا الملتيبليكاسيون ما عندناش البلوس ولا الموان. اذا عندنا الملتيبليكاسيون والملتيبليكاسيون كتعرفوا نتوما الضرب كيداير تبادلي، كيمكن لي نلعب بالارقام كما بغيت انايا. واضحين. نقدر نجمع اللي فيهم هادو بوحدهم، اللي فيهم هذا واللي فيهم العشرات 10 لا بويسونس بوحدهم. واضحين. اذا 3,5 fois 5 fois 10 à la puissance moins 7 fois 10 à la puissance 2. إذا لاحظوا معايا جمعت اللي فيهم 10 à la puissance 2 وحدهم. فهم العملية. إذا غنطبق عليهم هاد القاعدة. لاحظوا معايا مزيان نطبق عليهم هاد القاعدة هادي. واضحين. اش كتقول لنا؟ نعطيكم هاد القاعدة. كتقول لنا اش غتساوي مثلا؟ كتقول لنا كتقول 10 لا بويسونس ان فوا 10 لا بويسونس ام ايكال 10 لا بويسونس ان بلس ام. كنجمعوا الاس. يلا نطبقوا مع اللي عطيكم هنا. عطينا هذه جو كوا 17.5 هذا بجوجهم داكور فوا 10 على بويسونس شحال؟ موان 7 بلس 2. فهم العملية. كنجمع هادو، كنجمع الأس بوحدو، كنجمع هاد الأس هذا. إذا غتساوي لنا نعطيكم هي 17.5 فوا 10 على بويسونس موان 7 بلس 2 سي موان 5. هي هادي اللي عطيتكم. لكن لاحظوا معايا مزيان واش هادي سو فورم ديال ليكريتور سيونتيفيك. واضحين. واش على شكل الكتابة العلمية نوتاسيون سيونتيفيك. إلا لاحظتوا مزيان غتلقاو لا، لأن هاد العدد أ سوبيريور أ 10. إذا خصو يكون صغر من 10. صغر من 10. إذا جو دوا اش ندير؟ ديبلاسي هاد الفيرغول با
اذا غنحولها بنومبر واحد، غنحولها الفيرغول برقم واحد، غنحولها من هنا نديرها هنا الفيرغول مفهوم العمليه. اذا اش غتساوي لنا هادي؟ غتساوي لنا واحد فاصلة شحال وليداتي 75. اذا نحول الفيرغول بشحال حولتها بواحد. اذا شكون الصغيره واش هادي ولا هادي؟ 1.7 صغر من 17.5. اذا غنضربها في 10 أس واحد باش تكبر مفهوم العمليه. وهاد مفهوم العمليه ونضربها فوا 10 على بويسونس موان 5. اذا عاوتاني غنحاول نجمع العمليه ايكال 1,75 فوا 10 على بويسونس 10 على بويسونس 1 بلس موان 5. واحد ناقص 5. اذا واحد ناقص 5 هي ناقص 4 على حسب العلاقه. اذا هي هذه كنكتبوها على شكل نوتاسيون سيونتيفيك. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا. نجو نعاودوها نعرض عليكم الى لقيتو مشاكل فيها. ندوز نعطيكم ليكزومبل الاخر. اذا واحد الحين نحاولوا نخرجوا لكم عاوتاني نفس العمليه. غادي نحاول نجمع اللي فيهم 10 لا بويسونس بوحدهم والاعداد بوحدهم الاخرين. اذا عندنا 9 فوا 8 نحطوها فوا 10 لا بويسونس موان 7 فوا 10 لا بويسونس موان 5. نحطوه نعطي عليكم. اذا كومبيان ايكال شحال كتساوي لنا هادي 72 فوا 10 لا بويسونس هنا غنديرو موان 7 بلو باردون موان 7 موان 5 فهم العمليه. موان 7 موان كنجمع واحد موان 7 موان 5. اذا تيقال لنا كومبيان هي 72 فوا 10 على بويسونس موان 7 موان 5 سي موان 12 فهم العمليه. اذا لاحظتوا معايا هذا العدد اللي خرج لنا ماشي على شكل لا نوتاسيون سيونتيفيك، ماشي على شكل الكتابه العلميه. اذا غنحاولوا نديروها على شكل الكتابه العلميه. جو دوا فيغ كوا لو فيرغول يسير، سنحاول ندير الفيرغول هنا دونك ما بين 7 و 2 بنحصل على 7.2. وها هنا وليداتي 7.2 غنضربها في شحال وليداتي؟ اذا خصني هادي تكون كتساوي لينا هادي. اذا كتلاحظوا معايا مزيان الله يعطيكم. اذا كتلاحظوا معايا مزيان هادي غير 7.2 وهادي راه 72. اذا هاد العدد خصو يكبر. باش يكبر خصنا نضربوه فاش في 10 أس عدد موجب. شحال غندير العدد الموجب؟ الفاصله باش حولتها الفاصله كانت هنا حولتها بواحد. اذا ها هي أس واحد. غنضربها ونكملها عليكم. اذا فوا 10 على بويسونس موان 12. اذا اش غتساوي لنا هادي؟ هي 7.2 فاش عندنا هي 10 على بويسونس 1 موان 12. اذا غتساوي لنا شحال؟ هي 7.2 فوا 10 على بويسونس موان 11. واضحين؟ نتمنى تكون فهمتوا وليدات اش كنقصدو. نكملو عافاكم. اذا لاحظوا معايا مزيان هذا عليكم هنا داكور واضحين. اذا نحاولوا هاد المره غنحاولوا نديرو لا ديفيزيون ديال هادو، نحاولوا نديرو القسمه واضحين في العمليه داكور. اذا كتلاحظوا معايا مزيان عندنا اون فا بروندغ هادو بوحدهم هادو دونك لاحظوا معايا مزيان هادو. اذا مادام عندنا القسمه اذا هي 7.5 سور 5 فوا 10 على بويسونس موان 7 سور 10 على بويسونس 2. اذا شحال تحول لنا الفوق تحول لنا هادي غتطلع. اذا نطبقوا عليها هاد القاعده هادي داكور. شفتوها مزيان ولادي؟ 10 على بويسونس ان على 10 على بويسونس ام كتساوي 10 على بويسونس ان موان ام. اذا هاد اللي في الاسفل كتطلع الفوق كتولي عندها لو موان داكور. اذا ايكال 7.5 sur 5 fois 10 à la puissance combien moins 5 moins 7 moins 2. ما تبقاش بلس 2 هادي تولي موان 2 لما غتطلع الفوق تولي موان 2. اذا ايكال كومبيان كتساوي لنا هادي 7.5 على 5 تساوي لنا هي 1.5 فوا 10 على بويسونس هادي نجمعوها موان 9. واضحين؟ اذا نشوفوا هذه اللي عطيت لكم. اذا عندنا 81 مقسوم على 3 داكور. 81 مقسوم على 3 فوا 10 على بويسونس موان 3 sur 10 على بويسونس موان 3. on va multiplier simplifier هادو on va trouver 81 على 3 تقريبا سي 81 سي 27. إذا عطينا هي 27 في 1 إذن هي 27. واش هادي على شكل نوتاسيون سيونتيفيك ولا ليكريتور سيونتيفيك؟ نو.
إذا هي 2,7. إذا نضربها فوا 10 على بويسون شحال. غنشوف شكون الصغيرة، واش هادي ولا هادي. إذا هادي هي الصغيرة، إذا خصها تكبر غنضربها في 10 على بويسون شحال، حولتها بواحد 10 على بويسون واحد، منديرش لها موان لأن هادي هي الصغيرة. واضحين؟ نتمناو تكون فهمتوني وليداتي. نعاودو لي زيكزامبل حتى نضبطوهم مزيان. واضحين؟ الله يرضى عليكم. نحاولو ناخدو وقتنا ونخرجو هادو فهم العملية ونخرجوهم. حبسوا الفيديو وخدموا هادو راسكم وحاولوا شوفوا تصحيح ديال الفيديو. هذا عليكم. يلا نشوفوا الله يعطيكم كيفاش غادي نديرو اليوم. يمكننا نسامبليفيو هاد دو. بالنسبة لهاد الحالة الأولى جو بو سامبليفي هاد دو مع دو 10 لا بويسونس دو. واضحين فهم العملية اش غتولي عندنا هنايا. وهاد الخمسة 45 هنا هي 9 في 5 غنسامبليفيو حتى هي مع هاد الخمسة هادي مع 9 في 5 غتبقى هنايا هي 9 داكور فوا 8 فوا 10 à la puissance 5 sur quoi sur 2 fois 10 à la puissance moins 3. إذا غنقسمو هاد دو غنسامبليفيوه مع هاد 2 فوا 4 غتولينا شحال هي 9 فاش في 4 فوا 10 à la puissance 5 وهاد 10 à la puissance moins على 10 à la puissance moins 3. 10 لا بويسونس موان 3 غادي نستعملوها مع هادي، ولا نقدروا نطلعوها الفوق تولي 10 لا بويسونس 3. هادي نقدروا نطلعوها الفوق تولي 10 لا بويسونس 3. اذا هي 36 فوا 10 لا بويسونس 5 فوا 10 لا بويسونس 3. اذا غتساوي لينا هي 36 فوا 10 لا بويسونس 5 بلس 3 سي 8. اذا هي هادي. الا بغينا نكتبها سو لا نوتاسيون سيانتيفيك غنكتبوها على شكلاش هي 3.6 في 10 أس شحال وليداتي. بشحال حولنا الفاصل هنا؟ خاصها كانت هنا حولناها بواحد. غنشوفو واش واحد ولا موان واحد. نشوفو واش نكتبو واحد ولا موان واحد. شوفو تكون صغيرة. إذا هي صغيرة خاصنا نكبروها. إذا واحد زيد فوا 10 لا بويسونس 8 غنساوي لنا 3.6 فوا 10 لا بويسونس واحد زائد 8 هي 9. حاولوا الله يعطيكم تخرجوا كاع الآخرين. اون فا كونتيني بنفس الميثود اللي درناها. الله يعطيكم سامبليفيي الا بغيت تختزل ولا بغيت دير شي حاجة. واضحين؟ نكملو عافاكم. الله يرضى عليكم. كتعرفوا مزيان لونيتي دو لونغور دو سيستيم انترناسيونال. كتعرفوا لونيتي دو سيستيم انترناسيونال داكور. دونك لونيتي الوحدة المعتمدة من طرف السيستيم انترناسيونال هي المتر. واضحين؟ اذا اي رقم اللي عطيناه لكم خصنا نحولوه هنا لا ديستونس اللي عطيناكم شي ديستونس راكم تحولوها للمتر. فهموا العمليه. اي ديستونس عطيناها تحولوها للمتر. كتعرفوا الله يعطيكم نتوما المتر شنو عنده. المتر عنده دي ميلتيبل اي دي سو ميلتيبل. عنده مضاعفات وعنده اجزاء. داكور. واضحين؟ عنده متر عنده مضاعفات وعنده اجزاء. الله يعطيكم بحال دابا مثال اللي خديت المتر. متر مفهوم العمليه. متر هذا ضربته في 1000 غنحصل على كيلو متر. واضحين؟ الا خديت عاوتاني المتر وضربته في مليون متر غنحصل على كنسميوه ميجا متر. الا خديت المتر وضربته في مليار غنحصل على جيجا متر اكسترا. اكاين عندنا وراه هو هي تيغا متر. واضحين؟ اذا لاحظوا معايا مزيان غير بشويه هنا باش نعرفوا لاش كنديروا. دونك لاحظ عليكم الا شدينا هادي كيلو متر شحال فيها من متر؟ فيها 1000 هي 10 أس 3. إذا 10 واحد كيلو متر كيعطينا 10 أس 3 متر. هذا شحال من متر؟ 10 مليون. شنو هي 10 واحد ميجا متر هي 10 أس 6 متر. هذه 10 أس 9 متر. هذه 10 أس 12 متر. واضح؟ إذا لاحظوا معايا مزيان الله عليكم هنا. شوفوا معايا الله عليكم هنا المتر هنايا 10 على بويسونس 3 متر اللي هي 1000 متر هي كيلو متر. وهذا اللي كنسميه كيلو متر. وهذا 10 أس 6 متر هي ميجا متر كنسميها ميجا متر. دي هي هنا 10 أس 9 المتر
كنسميها جيجا متر. مفهوم العملية وهنا 10 أس 12 اللي هي متر. 10 أس 12 متر كتساوي لنا 1 تيرا متر. مفهوم هادي كتساوي لنا 1 كيلو متر، كتساوي لنا 1 ميجا متر، كتساوي لنا 1 جيجا متر، كتساوي لنا 1 تيرا متر. مفهوم العمل تيرا متر. داكور. إذا هذا بالنسبة لي مولتيبل، هادو لي مولتيبل لي مولتيبل. وكاين عندنا هادو كيسماو لي سو مولتيبل، الأجزاء لي سو مولتيبل. داكور واضحين. إذا عندنا لي مولتيبل وعندنا لي سو مولتيبل. مفهوم العملية. داكور. إلا لاحظتو معايا مزيان، دابا الله يعطيكم، إلا خديت المتر وقسمتو على 1000، خديت مترو وقسمتو على 1000 غنلقى ميلي متر. يعني قسمتو على 1000 يعني مفهوم العملية. إذا إلا شديت المتر وقسمتو على 1000، متر وقسمتو على 1000، غنحصل على المليمتر. هي شحال الله يعطيكم نقسمو على 1000؟ هي نقسمو على 10 أس 3. ملي غنطلعها الفوق تولي لنا 10 أس -3. إذا عطينا هي 10 أس -3 متر. فهم. إذا المليمتر هو 10 أس-3 متر. واضحين فهم العملية. نزيدو الله عليكم. يعني دابا هذا كيتسمى 10 أس-3 متر هو الميلي متر، و10 أس-6 متر هو ميكرو متر. هادي راه 6 الله عليكم، هادي 9. 10 أس-3 ناقص 9 المتر هي نانو متر، و10 أس-12 المتر هي البيكو متر، و10 أس-15 المتر هي الفيمتو متر. وهنا متر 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 مليمتر. واضحين. اذا الله يعطيكم هادو غير هذا لي زونيتي لي ملتيبل سي ملتيبل ديال المتر، غير بوغ سامبليفي هذاك ليكريتور اللي هي كبيره بزاف. واضحين. اذا نتمنى من الله تكون فهمتوا هذا اش كنقصدوا. دونك الا شدينا المتر قسمناه على مليون نحصلوا على ميكرو متر، قسمناه على مليار نحصلوا على نانو متر، قسمنا على 1000 مليار غنحصلوا على البيكو متر، قسمنا على 10 أس 15 نحصلوا على 10 أس 15. قسمنا على 10 أس 15 نحصلوا على الفيمتو متر. نعطي عليكم فهمتو متر اف ام. بون دونك هذا هو اليونيتي ديال المتر اللي عطانا شي كونفيرتي، شي تحويلات كيمكننا نحولو نعطيكم بطريقه بسيطه. دونك اكزامبل. دونك ناخذ الله يعطيكم هنا نشوفوا هاد الاكزامبل نحاولوا نخرجوا. اذا عندنا ديمونسيون داكور، البعد ديمونسيون داكور، عندنا لا ديستونس ديالو، وعندنا الله يعطي عليكم ليكريتور سيونتيفيك ديالو اللي غنكتبو. نشوفوا لا طاي ديال لاتر هيومان، الطول ديال اللوح البشري. مثال بحال هذا شي لاتر هيومان واحد البشري الطول ديالو هو واحد هي 170 سنتيمتر. اذا 170 سنتيمتر غنحولها للمتر اش غتولي عندنا؟ غنستعملوا الجدول هذا اللي كتعرفوا نتوما العادي اللي هي شحال، اللي هي 1.7 ماذا متر، 1.7 متر. اذا غنكتبوه سو لي كريتور سيونتيفيك كنديروا له الله عليكم. اذا غنديروا 1.7 راه كاينه ما بين هذه ما بين 1 و10. اذا خصنا نضربوها فاش وليداتي ف10 أس شي عدد. ايوا شحال العدد اللي غنضربوا ليها؟ 10 أس وشحال وليداتي؟ 10 أس صفر. فهم العمل اللي هي 1. اذا هي 1.7 متر. قلنا هذا راه 1 متر بلا ما نعاودو نكتبو المتر. شوفوا هذا لوتور دو لا تور حسن، قصومة ديال حسن كتعرفوها، هذا هو الطول ديالها الله يرضي عليكم. اذا نكتبوه بالمتر ما نضطروش نحولوه الله يرضي عليكم. واضحين. اذا غنحاولوا نكتبوها شي كتابه علميه، جو دوا ديبلاسي الفيرغول من هنا. نديبلاسي الفيرغول بشحال وليت غنديبلاسي بوحده باش تعطينا 4 فاصلة شي حاجه، حيت باش تعطينا عدد محصور ما بين 1 و10. اذا هي 4.43. اذا بشحال ديبلاسي الفيرغول بواحد نكتب 10 أس
واحد. واش 10 أس واحد ولا 10 أس ناقص واحد؟ ها المشكل. غنشوف شكون الصغيرة شكون الكبيرة. هادي هي الصغيرة ياك، إذا خصنا نضربوها في عدد موجب باش نكبروها. إذا كنديرو هنايا كنضربوها هي 10 أس واحد نكبروها، ماشي غنقسموها، غنضربوها 10 أس واحد، يعني كنضربوها في 10. ولكن اللي كتبت لها 10 أس ناقص شي عدد راه كنقسموها على 10 أس داك العدد. شوفوا الله عليكم هنايا 4.46 كيلومتر. إذا نجدوها كونفيرتير أو متر، نحولوها نعطيكم المتر. شحال تساوي لنا؟ هي 4 فاصلة شحال نعطيكم فاصلة 16 الكيلومتر المتر. كتلاحظوا معايا نرجعوا للأعلى، شوفوا الكيلومتر المتر بشوية علينا، نشوفوا الكيلومتر المتر بشوية علينا. غتلاحظوا إذا الكيلومتر هو 10 أس 3 متر. لا من زعما بجهود نجمع عليها. إذا شحال تساوي لنا؟ عدد الكيلومتر غنحيدوه وغنعوضوه قيمته هي 10 أس 3 متر في 10 أس 3 متر. إذا غنشوفو شحال تعطينا. إذا عطينا هي 4.16 في 10 أس 3. واش هادي مكتوبة على شكل كتابة علمية؟ وي، لأن هاد العدد عندنا محصور من بين 1 و 10. نكملو هداكم. عندنا 7 ميكرومتر. عندنا 7 ميكرومتر. 7 ميكرومتر. إذا نحولوها للمتر أول حاجة إيكال 7. إذا من الميكرو المتر نشوفو هنا في الأعلى الميكرو. لاحظوا معايا مزيان، الميكرو هو هذا، هو ميكرومتر. إذا الميكرو هو 10 أس ناقص 6 متر. إذا غادي نرجع لهنا ونعوضو بالقيمة ديالو، هي 10 أس ناقص 6 متر. إذا نكتبها على شكل كتابة علمية، راه ديجا على شكل كتابة علمية 7 في 10 أس ناقص 6 متر. وهاد حنا وليداتي نكملو الرايون دو لا طون هيدروجين. نشوفو هادي داكور. إذا عندنا شحال تقريبا؟ عندنا 0.105 نانو متر. إذا غنجي النانو هنا، غنجي نانو سي كوا؟ نانو باش نلاحظو معايا مزيان، نانو سي نانو وهذا نانو سي 10 على بويسونس موان 9 متر. إذا أس ناقص 10 متر. غنجي نلاحظ عليكم من هنا وغادي نكتب إيكال 0.105 في 10 أس ناقص 9 المتر. واضحين؟ يلا، واش هادي مكتوبة على شكل الكتابة العلمية؟ لا أستاذ، لأن هاد العدد فوق ناقص على الواحد، أصغر من واحد. إذا خصنا نكتبوه ما بين 1 و 10. إذا واش غادي نديرو له؟ الله عليكم 1.05. إذا هاد العدد شكون الكبير؟ نضربوه بشوية علينا. 1.05 فاش؟ في 10 أس. ناخدو غير هاد العدد الأولاني نصايبو بعد هذا. في 10 أس شحال؟ بشحال حول الفاصلة عليكم؟ بواحد. كانت فاصلة هنا وحولتها رجعتها هنا، إذا حولتها بواحد. غنكتب هنا واحد. غنشوفو واش واحد ولا ناقص واحد. غنجيو هنا شكون الكبيرة؟ واش هادي ولا هادي الكبيرة؟ شكون الكبير الله يعطيكم؟ إذا كتلاحظوا بأن هذا العدد هو الكبير، 1.05 هو الكبير. إذا باش نقادو مع هذا شنو خصنا نديرو الله يعطيكم؟ نقسمو. إذا 10 أس ناقص فما واحد. واضحين؟ نضربها فاش؟ فوا 10 على بويسونس موان 9. إذا اش غتساوي لنا؟ غتساوي لنا 1.05 فوا 10 على بويسونس موان 0 موان 9 سي موان 10. فهم العملية. إذا نكملو الله عليكم. إذا عندنا 6000 الرايون دو لا تيغ 6400 ماذا الله عليكم؟ كيلومتر نحيدو الكيلومتر نحطو بلاصها 10 على بويسونس 3 متر. هادي هي الكيلومتر. فهم العملية. نزيدو نكملو شحال كتساوي لنا. إذا حولناها نكملو الله عليكم. هاد 6400 خصنا نرجعو على شكل الفورم ديال الكتابة العلمية. إذا تعطينا الله عليكم هي 6.4. إذا بشحال حولنا الفاصلة كانت هنا 6400 حولناها رجعنا هنا. إذا حولناها بثلاثة. لاحظتوا معايا الله يعطيكم حولناها بثلاثة. إذا نضربو هنا 10 على بويسونس 3. واش 3 ولا موان 3؟ نجيو لهنا هادي 6.4 وهادي 6400. شكون الصغيرة؟ هادي الصغيرة. إذا خصنا نضربوها في عدد في 10 أس عدد موجب باش تكبر. إذا نديرو 3 ما نديروش ناقص 3. نكملو نعطيكم فوا 10 على بويسونس 3. وهي إذا غتساوي لنا 6.4 فوا 10 على بويسونس 6. إذا هي هذا ليكريتور سيونتيفيك ديالها.
واضحين. نتمنى الله تاعكم تكونوا فهمتوا مزيان شنو كنقصدوا. حاولوا تعاودوهم الله تاعكم مجموعه ديال المرات، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. الله يعاونكم وليدات.